السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا مرة اخرى في ma chaîne ديليس ام حسين. الفيديو ديال اليوم غادي يكون ان شاء الله فيديو خاص، اول مرة نديرو في la chaîne ديالي. كنتو بزاف اللي كتسولوني هكا على المواعن اللي كنخدم بيهم، من كناخذهم، اغلبيتهم كنت خديتهم من ايكيا، وبما انني غادي نمشي ليها اليوم قلت علاش لا ما تمشوش معايا حتى نتوما، هكا ديروا معايا le tour وتشوفوا les prix ديالهم، خصوصا ان ايكيا هاد الايامات دارت promotion اللي كيوصلوا حتى ل 75%. هاد العرض بادي من le 19 في هاد الشهر وغادي قادي في 29 جونفي 2019. وفي نفس الوقت نعطيكم رايي في هاد المواعن اللي خديت، واش ils valent la peine ولا لا، وحتى des meubles كنت خديتهم من هنا من ايكيا، او على ال qualité ديالهم واش مزيانه ولا لا، وحتى le prix ديالهم. وفي الاخر ديال la vidéo غادي تشوفوا معايا الحويجات اللي خديت اليوم. نتمنى ان الفيديو ديال اليوم يعجبكم وفرجه ممتعة. كيف ما كتشوفوا معايا غادي نديروا un petit tour général قبل ما نمشيو للبلاصه اللي كتهمنا واللي كتهمني خصوصا هي البلاصة اللي فيها المواعن ديال الكوزينة. الحاجة اللي كتعجبني بزاف بزاف في ايكيا ان اي حاجة بغيتي تشروها من عندهم كتعرفوا بالضبط فين غادي تحطوها وكيف يمكن لكم انكم تستغلوها، حيت هما اي produit اي meuble عندهم كي exposer وكيعطوك هكا des idées كيف يمكن لك انك تستغلو. الحاجة الاخرى اللي كتعجبني ان le prix ديالها affiché وباين واش هو en promo ولا لا. نخليكم مع le tour ونرجع لكم من بعد. كاين هاد les tablettes murales زوين بزاف وال qualité ديالهم حتى هي زوينة، كنت واخده منهم من قبل ماشي en promo، ولكن بالنسبة ليا الثمن ديالهم très abordable، دايرين 600 درهم الوحدة. بالنسبة ليا انا bonne affaire. كاين ثاني هاد les étagères حتى هما كنت واخده منهم، كانوا دايرين 149 درهم، دابا دايرين لهم 129 درهم. وحتى هاد الصغار ديالهم حتى هما زوينين، كنت واخده منهم كانوا دايرين 75 درهم الوحدة، دابا دايرين لهم 50 درهم الوحدة. ال qualité ديالهم مزيانه بزاف. وكاين ثاني هاد les étagères اللي كيتباعوا 33 درهم الوحدة، ولكن sans support، support كتاخذوها بوحدها à part. Les commodes au lit chevet حتى هما فيهم des promotions. Déjà انا كنت واخده une commode من هنايا تقريبا دابا شي عام ونص باش خديتها، خديتها حتى هي en promotion، بحال يلا خديتها غير البارح. بالنسبة ليا ال rapport qualité prix حاضر عند ايكيا. كاين هاد ال meuble ديال الصبابط en promotion، très très pratique وما كياخذش l'espace و كيتغسل دغيا حيت هو en plastique. هذا une bonne affaire، déjà واخداه، ما خاصكمش تغطيو هاد l'occasion حيت normalement un lot de 3 pièces داير تقريبا 11000 ريال، دابا دايرين ليه 6000 ريال، donc ما خاصكمش تغطيو هاد l'occasion. كاينه هاد l'étagère زوينة بزاف والثمن ديالها 130 درهم، كنت شفتهم في جوميا داير لهم 200 درهم. كتبان بحال ديال اللوح ولكن هي بلاستيك اللي قاصح. normalement كيداروا في les salles de bain، كتحطي فيهم بحال هكا الفيطات و les produits sanitaires. انا كنت خديتها درتها في الكوزينة، حطيت فيها l'électroménager، نفعتني بزاف وما كتشدش نهائيا l'espace. هاد les plateaux ديال ايكيا اللي كلشي كيعرفهم، normalement دايرين 120 درهم، دايرين ليهم دابا promotion 90 درهم. هما زوينين ولكن défaut اللي فيهم انهم كيقدروا يصديو من التحت. انا صدى ليا شوية من التحت، هو ما كيبانش، ما كيبغوش بزاف الماء، donc فيما تغسلوهم ضروري انكم تمسحوهم مزيان حيت هما ديال الحديد وصابغينهم اما بالابيض ولا en rose. كاينين هاد les boîtes de conservation، ال lot اللي فيه 3 pièces كان داير 70 درهم، دابا دايروا ليه تخفيض تاع 50%، يعني تقريبا 35 درهم باش كيتخادوا دابا. تقدروا ديروا فيهم les biscuits، سكر، سنيده، الحبوب تاع اتاي. هو الشكل ديالهم زوين بزاف، انا déjà واخداهم ولكن ماشي صحاح بزاف وما كيبغوش انكم تقربوهم الماء، donc اللي خداهم ضروري انه يحافظ عليهم. كاينين هاد les étagères زوينين كيعاونوا في ال rangement ديال الماعن وكي libérer و l'espace. هما ماشي en promotion ولكن قلت نوريهم لكم هكا باش تاخذوا فكرة عليهم. الصغيرة دايرة 49 درهم والكبيرة دايرة 59 درهم، يعني من الاحسن اللي كنتو تاخذوا خذوا الكبيرة. غادي نوريهم لكم دابا الشكل ديالهم كيف كيجي داير. هادو هما les étagères اللي وريتكم قبيلة. كما كتشوفوا معايا راه كيعاونوا بزاف في ال rangement، تقدروا ترونجيو تحت منهم ومن فوق منهم، وهكا كتستغلوا البلاكار و كت libérer و l'espace. هما ماشي en plastique، هما ديال الحديد مصبوغين، donc ضروري من l'entretien باش ما يصديوش لكم. كاينين هاد القريعه ديال التوابل، كنتو كتسولوني عليهم. un lot فيه 4 ديال les pièces، درت 29 درهم، دايرينهم دابا en promotion ولكن ما ناقصينش فيهم شي حاجة كثيرة، كيبقاو ب 23 درهم. كاين حتى في مرجان الا بغيتوهم، ما بقيتش عاقلة على الثمن اللي كنت شفتو فيهم في مرجان. هاد العلاقة ديالهم زوينة بزاف ولكن ماشي en promotion، الثمن ديالها هو 59 درهم. هاد les bols ولا les saladiers ال qualité ديالهم زوينة بزاف ورخاص بزاف، هما من الزاج كيديروا 19 درهم بلا promotion. Le plateau Renaud حتى هو en promo، normalement الثمن ديالو 150 درهم، دابا كيبقى ب 120 درهم. ال qualité ديالو زوينة بزاف وصحيح. كاين حتى هاد البلاطو حتى هو زوين والشكل ديالو زوين بزاف، غير ال rendu ديالو ما بينش بزاف la vidéo. Normalement كيبقى ب 99 درهم، دايرين ليه دابا promotion تقريبا 50%، كيبقى دابا ب 50 درهم. ال qualité ديالو زوينة بزاف والشكل ديالو حتى هو زوين. ايكيا عندها un large choix ديال المقالي، كاينين اللي غاليين وكاينين حتى اللي رخاص. ال qualité ديالهم زوينة بزاف. كنت خديت انا هاد le lot اللي رخيص بزاف بزاف، خديته 90 درهم، فيه جوج مقيلات الكبيرة والصغيرة، تقريبا عام باش خديتهم وما طرا فيهم حتى حاجة. كنصحكم الا كنتو باغيين تاخذوا مقلات ومحتاجينهم خذوا هاد le lot رخيص وزوين. كنتو سولتوني على هاد المقله اللي بحال الشوايه، كنت خديتها العام اللي فات promotion 160 درهم، حتى هاد العام دايرينها promotion بنفس الثمن. Normalement هي دايرة 200 درهم ودايرينها 160 درهم. ال qualité ديالها زوينة بزاف، الا كنتو محتاجين بحال هاد النوع ديال المقالي خذوا هادي زوينة بزاف. كاين certains articles اللي كنت خديتهم العام اللي فات وصدقت ليا ال qualité ديالهم زوينة بزاف، كنت باغا نفيلميهم لكم هكا تاخذوا عليهم une idée. ساعة لقيتهم en rupture de stock، ان شاء الله المرة الجاية الا مشيت لايكيا نفيلميهم لكم هكا تاخذوا une idée. اول حاجة غادي نوريكم في les articles اللي شريت هي هاد la planche. هذه هي mon coup de cœur. كنت ديما كنبغي ناخذها ولكن كن hésiter، ولكن اليوم قلت صافي غادي نشريها. كتحط فوق من ال potager كما غتشوفوا معايا على هذا الشكل. في الفيديوهات اللي جاية غادي تشوفوها غير هي. ما بقيتش عقلت واش كدير 225 ولا 250 درهم، خديتها promotion ب 180 درهم. كاين حتى هاد ال cache-pot اللي normalement كيدير 40 درهم، كنت حتى خديته. كاين حدا la caisse في ايكيا كاين واحد البلاصة كيحطوا فيها les articles اللي فيهم défaut، لقيتو داير 27 درهم تما وما فيه حتى défaut، صافي خديته. هاد la plante حمقتني، واخا ال rendu ديالها راه ما بينش بزاف في la vidéo، كتبان naturelle. Normalement كدير 110 دراهم، خديتها promotion ب 70 درهم. غادي نرجع ان شاء الله لايكيا المرة الجاية وناخذ une deuxième plante بحالها حيت عجبتني بزاف بزاف. هاد les mini serviettes en papier عجبوني بزاف حيت اللون ديالهم بحال les chaises اللي في la salle à manger اللي عندي. Déjà انا عندي الكبار، خديت هاد الصغار. الثمن ديالهم promotion ب 6 دراهم، ما بقيتش عقلت على الثمن ديالهم بلا promotion. خديت حتى هاد les distributeurs ديال savon liquide، زوين بزاف والثمن ديالو رخيص بزاف، واش 8 دراهم ونص ولا 9 دراهم الوحدة. Déjà كنت واخداهم ولكن هرستهم حيت ديال الزاج، donc ديروا بالكم معاهم. خديت حتى هاد les fleurs séchées، خديتهم promotion 10 دراهم، normalement واقيلا كيديروا 15 درهم الوحدة. ديال المقوسه خديته ب 15 درهم، déjà كنت واخده واحد le lot فيه جوج صدقوا ليا زوينين. هاد les spatules خديتهم ب 43 درهم، الثمن ديالهم شوية غالي ولكن déjà كناخذ spatules اللي الثمن ديالهم رخيص وما كيصدقوش ليا، قلت ناخذ هادو نجربهم كيبانوا زوينين، ان شاء الله نجربهم ونقول لكم واش عجبوني ولا لا، ولكن كنظن ان ال qualité ديالهم زوينة بزاف. خديت هاد le petit batteur ديال الحليب، déjà كنت واخداه وما خدمش ليا، donc عاودت خديت هذا، نتمنى انه يخدم ليا، باقي ما جربتوش. خديت ثاني هاد الكيسان، 6 ديال الكيسان en plastique ب 15 درهم. Déjà واخده انا الطباصل وزليفات وصدقوا ليا زوين بزاف. خديت هاد الكيسان ديالهم. خديت هاد 4 شمعات، ما فيهمش الريحة، خديتهم غير pour la décoration، خديتهم ب 15 درهم promotion je crois. خديت هاد le lot ديال 30 شمعة صغيرة فيهم الريحة ديال القرفه ب 30 درهم promotion. خديت ثاني هاد l'horloge اللي عجبتني بزاف بزاف والثمن ديالها رمزي، دايرة وقلا 15 درهم ولا 16 درهم ما بقيتش عقلت، والشكل ديالها كيبان زوين بزاف واخا ما بيناش مع la vidéo. هاد le petit plat service خديته ب 50 درهم برومو، كان كيدير 100 درهم، باقي ما عرفتش شنو غادي نخدم فيه comme plat service ولا غادي ندير فيه des bougies ونخليه comme décoration. خديت هاد الغشيان ديال الوسيد، dimensions ديالهم 50 على 50، خديتهم برومو ب 19 درهم الوحدة، كنظن واقيلا كيديروا 50 درهم الوساده. Déjà انا واخده الغشيان ديال الوسيد ديال ايكيا، ال qualité ديالهم زوينة بزاف، صبن وعاود، وحتى les housses ديال ايكيا زوين بزاف، ال qualité ديال الثوب ديالهم زوينة وما كيكشفوش. غادي نحلهم لكم باش تشوفوا الشكل ديالهم، عجبوني بزاف وحتى le prix ديالهم زوين، 19 درهم ما غالينش بزاف بالنسبة لل qualité ديالهم. خديت هاد le dessous de plat، déjà انا واخده الصغير وخديت هاد الكبير، normalement كيدير 70 درهم، خديتو انا promotion ب 50 درهم. وهاد les deux plateaux اللي حمقوني بزاف هما normalement ديال les bougies، ولكن انا ما غاديش ندير فيهم les bougies، غادي نخدم بهم في الكوزينة. خديتهم ب 40 درهم الواحد، هذا هو الثمن ديالهم ماشي promotion، هما راه ديال الحديد مصبوغين بالبيض، والشكل ديالهم كما كتشوفوا معايا راه زوين بزاف. خديت هاد le lot ديال 4 ديال les miroirs، خديتو ب 90 درهم، هذا الثمن ديالهم ماشي promotion. ال qualité ديالهم زوينة بزاف، déjà واخداهم، غير هو ملي تبغوا تلصقوهم ما تلصقوهمش ب la colle ديالهم، تقدروا يطيحوا لكم، ديروا لهم ضروري une colle spéciale. خديت هاد ال rangement ديال les chaussures، ما بقيتش عقلت واش خديتو promotion ولا لا، خديتو ب 50 درهم. انا ما غاديش ن ranger فيه الصبابط، غادي نديرو في البلاكار ن ranger فيه certains trucs. خديت هاد les cache-pots en porcelaine، خديتهم 12 درهم promotion، ولكن ما بقيتش عقلت على الثمن ديالهم بلا promotion. زوين بزاف. كما كتشوفوا الشكل ديالهم ملي كديروا فيهم une plante، كما يمكن لكم انكم تستعملوهم بزاف استعمالات من غير cache-pot. Article خديت هو هاد lampadaires، خديت منهم جوج، خديتهم ب 200 درهم الوحده promotion، normalement كيديروا 350 درهم. غير هو ملي حليتهم لقيتهم gris clair وانا باغاهم في الابيض، ما عرفتش واش غادي نخليهم ولا لا. غادي نخليكم الصورة ديالهم في شي بلاصة هنا فوق في la vidéo. نتمنى ان الفيديو ديال اليوم تكون عجباتكم. الا عجبتكم الفيديو ديال اليوم ديروا j'aime la vidéo واشتركوا في القناة الا كنتو باقي ما اشتركتوش فيها، ونقول لكم دابا الى فيديو قادم ووصفه جديدة ان شاء الله.